بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما كان على النبي من حرج فيما سبحان الله فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سبحان الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله سبحان الله فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سبحان الله الذين يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم हज़रत गिरामी में सनाखा ने मुस्तफा को मुअद्दिबन इल्तमास करे सा जो आका दी बारगाह दे विच टाइम बिल्कुल क्लोजिंग है दो अशार नात दे पेश करे सन मैं हुण नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वास्ते